الرحيم، وصلى الله وسلم على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. صلاح هذه الحياة، والمؤمن يسعى في الإصلاح دائما بصلاح فئات أربعة: الأمراء بالعدل بين الرعية، والعلماء بدعوة البرية إلى المنهاج، والأغنياء باستثمار المال، مال الله تعالى، فيما ينفع البشرية، والفقراء بالدعاء لسائر الإنسانية. فهذه فئات أربع هي أركان المجتمع. قد يتبادر إلى ذهن العبد مباشرة ويقول: فما دخل الفقراء في قضية الإصلاح وهم يحتاجون لمن يصلح حالهم؟ إصلاح مادي. فأنتم ترون أن أغلب الناس في المجتمعات الفقيرة فقراء، فهم أكثر الناس، فهم يحتاجون للفئات الثلاثة، يحتاجون للأمراء حتى يعدلوا في القسمة، وحتى لا تكون الأموال متداولة فقط بين فئة مستفيدة دائما، ويحتاجون للعلماء لدعوتهم إلى الله تعالى. فكثير ما يكون الفقر حائلا بينهم وبين طلب العلم، خاصة في مجتمع يريد خوصصة التعليم. وأمة تخوصص التعليم اعلم أنها أمة تفرط في ضروريات إصلاح الأمة. ويحتاجون أيضا إلى الأغنياء، فالأغنياء يحاربون الكفر. لماذا الكفر؟ لأن الفقر والكفر قرنهما النبي صلى الله عليه وسلم معا، فكان يقول: كاد الفقر أن يكون كفرا. وفي الدعاء كان يقول صلى الله عليه وسلم: اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر. فتعوذ النبي بهما معا صلى الله عليه وسلم. فتقول إذن الفقراء إن شاء الله ما هو دورهم في الإصلاح؟ اسمع إلى هذا الحديث. وبدأت متعمدا بالحديث عن هذه الفئة التي ينساها الأمراء والمسؤولون، ويأتوها فقط في المناسبات ليطلبوا ودها، لا يعرفونهم إلا في الأوقات التي يحتاجونهم. ولو كانت قلوبهم مملوءة بالله ويحبون الدار الآخرة لكان شغلهم الشاغل هو أن ينزلوا إلى هذا ويحاولوا أن يستثمروا فيه، لأنهم هم كل شيء بالنسبة له في الدنيا وفي الآخرة. هتقول لي في الآخرة واخا إذا أحسنت إلى فقير أطعمت جوعة. الأحاديث كثيرة: من فرج فقط كربة من كرب أحد المسلمين في الدنيا فرج الله عنه من كرب الآخرة ما الله به عليم. أما إذا كسوت عريته، أما إذا أطعمت جوعته، فإن الأحاديث مستفيضة متواترة على أن التقرب من هؤلاء لخدمتهم هو من أعظم الأعمال. فقضاء حاجات الفقراء يكفيك شرفا أن الله يثبت قدميك على الصراط، وأن الله يكون في حاجتك. تخيل معي أن من كان في حاجة أخيه فالله في حاجته. تخيل الله تعالى يكون في حاجتك. انظر إلى هذا الكرم الرباني، هذه الفروضات. ولذلك أنا تقول لي: نعم هنالك إن شاء الله من تقرب إليهم يكون عنده الأجر تعالى في الآخرة. لكن هذه المسألة نتاع الآخرة، هل كل هؤلاء الثلاثة يستحضرون الآخرة؟ ألا ترى أن السلطة تفسد الإيمان كثير من الناس وتنسيهم ربهم؟ إذا لم تكن مصحوبة ومؤطرة بالإيمان بالله الذي تجعل المسؤول يقول: لو عثرت بغلة في العراق وليس بشر فإني أخشى يوم القيامة أن يسأل عنها لما لم تمهد لها الطريق. فكيف والطرقات عياذا بالله تشبه الطرقات فقط، هي طرقات بالاسم فقط،
وكثير من الناس بسياراتهم يسقطون فيها، وإذا سقطت الأمطار سئل هؤلاء عن الأمانة. إذا هؤلاء إن شاء الله تعالى مع أصحاب الأموال إذا لم يكونوا يخافون الله ويستحضرون الآخرة فإنهم لن يستعملون المال فقط أيضا كوسيلة لكي أيضا يتسلقوا ويزيدوا من المال والعياذ بالله. وكذلك العلماء. إذا غادي تقول إن شاء الله تبارك وتعالى ماذا تستفيد الأمة من الفقراء في الجانب المادي إذا تقربت إليهم؟ اسمعوا إلى حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا الحديث لا ينبغي أن ينساه الناس. كل من يلي أمر الناس لا ينبغي أن ينسى هذا الحديث. وإذاك بديت لكم صلاح هذه الدنيا وجئتكم بالفقراء وبدأت بهم. يقول عليه الصلاة والسلام: إنما أداة حصر وتوكيد، يؤكد النبي على حصر هذا الخير في هذه الفئة. إنما تنصرون، النصر، ومن ذا الذي لا يريد أن ينصر؟ ينصر على المستوى الفردي على نفسه وعلى الشيطان، وينصر على مستوى الأمة على العدو الداخلي وهو الظلم، وينصر على مستوى الأمة على العدو الخارجي وهو الذي يستهدف الأمة في عقيدتها، في دينها، في أرضها، في عرضها، فهو انتصار شامل. إنما تنصرون على أنفسكم فتحررونها من عبوديتك، من عبودية للمال، وتحررها من الكبر إذا كنت ترى نفسك أحسن من هؤلاء، وتحررها من الخيلاء حينما تقترب من هؤلاء. قال عليه الصلاة والسلام لعائشة: يا عائشة، يا عائشة، أكثري من مجالسة الفقراء ولا تجالس الأغنياء ولا تستخلقي ثوبا حتى ترقعيه إن كنت تريد اللحوق بي. با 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 با. إنما تنصر النصر، فيستحضر الإنسان مباشرة النصر على الأعداء، يخلي النصر على النفس والنصر على الظلم، ولكن النصر على الأعداء. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا خرج للجهاد جاء بالصبيان والضعاف والزمنى والفقراء والمعوزين وقال: ادعوا لنا. يستدر الدعاء من الضعاف في النصر، في النصر. إنما تنصرون. ثم ليس الدعاء فقط، النصر لا يأتي للأمة فقط بالتقرب من الفقراء فيحبونكم ويدعون لكم بالنصر، لا، هنالك أيضا إن شاء الله نصر آخر يأتي من هؤلاء وليس فقط من الدعاء، لأن أغلب الذين يجاهدون ويدافعون عن هذه الأرض أغلبهم الفقراء، فأغلب أسس العساكر تجدهم من الفقراء. أشعث أغبر ذو تمرين لا يبالي أين يوجد في الجيش، أفي الساقة أم في المقدمة في الميمنة، لا يعرفهم أحد لكن الله يعرفهم. ولذلك لما جاء السائب بن يزيد ببشرى انتصار المسلمين في نهاوند إلى عمر، فوقف عمر رضي الله عنه على المنبر بعدما أخبره أن المسلمين انتصروا، فقال: لقد أخبرني السائب باستشهاد فلان وفلان، وبكى عمر. ثم قال: وأقوام آخرون لا أعرفهم. فعمر بكى وقال: وما در عمر إن لم يعرفهم وقد عرفهم ربهم. هؤلاء الذين تنتصر بهم الدعوات، هؤلاء الخلص من عباد الله، إذا حضروا لم يعرفوا وإذا غابوا لم يفتقدوا، تنجلي بهم كل ظلمة غبراء وتنمحي بهم كل فتنة، لأنهم هم مصابيح الدجى، بهم يقتدى وبهم يهتدى، لأنهم يريدون وجه الله فقط، وبهؤلاء تنتصر الدعوات. أنا من كنت كنشوف العمل الدعوي في مدينتنا، أنا كنت أرى أن هذه الحركة المباركة الذي كان من ورائها يقف أناس مغمورون، تجدهم دائما يكثرون عند الفزع
ويغيبون عند الطمع. فلما تخلفوا الآن حينما لم يعرف لهم حقهم، وحينما لم يقوم الناس بتطيب خواطرهم، أرى كيف تقهقرت الدعوة بشكل كبير. فالنصر الذي نتحدث عنه هنا وهذا النصر، أي أنهم هم العمود الفقري لكل دعوة يفدونها بأرواحهم وبإخلاصهم وبدعائهم. إنما تنصرون، هذا النصر. ثم وتجبرون. ما معنى تجبرون؟ أي قد تقع كسور في الأمة في صيرورتها قد تحدث لها مطبات، تراجعات. أتدرون ما الذي يجبر هذا الكسر، كسر الأمة؟ عند انحرافات، عند انفجار عجلة سيارة الأمة في طريقها. هذه المطبات في طريق الأمة، أتدرون من يكون جبرها؟ جبرها يكون بهؤلاء، هم المتدخلون، هم الذين يصبرون. لو أن الأمة أرادت أن تقيم توازنا مثلا ماديا، لكان أول من يدفع الضريبة هم، ولكان أول من يحرم من مزية فائدة هم، لا يؤخذون بعين الاعتبار. فهم إن شاء الله وسيلة لإقامة التوازن في مسيرة الأمة إذا أصابتها مطبات. هم الذين يتحملون ويصبرون. تجد كثيرا من الناس من غيرهم إذا أصيبوا في مالهم في أرزاقهم تجدهم يصرخون ويطالبون ويجتمعون في تجمعات ومنتديات وفيدراليات، لكنهم ليس لهم من يقوم بالدفاع عنهم، يتأوهون سرا، ليس هنالك من يأتيهم ليرفع معاناتهم إلى الآخرين. ولذلك هم الذين يتحملون، يجبر الله بهم كسر الأمة كلها. تنصرون وتجبرون وترزقون. حتى الرزق الله تعالى ربطه بالإحسان إلى هؤلاء ومعرفة حقهم. الله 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 الله. قال عليه الصلاة والسلام: وقد خرج النبي على الصحابة وقال لهم: يا معشر المهاجرين 5 أعوذ بالله أن تدركوهن إن ابتلوتم بهن وأعوذ بالله. قال في أحد منها: وما منع قوم الزكاة إلا منعوا القطر من السماء ولولا البهائم لم يمطروا. هم الفقراء، يمنع الله عنكم الرزق إذا لم تعرفوا لهم حقا، لأن الله ابتلاكم بما أكرمكم واستخلفكم فيه من المال، وجعل في مالكم حق لله تعالى ليرد على عباده الضعفاء. فإن أبى الأغنياء وشح الأغنياء ولم يقوموا بواجب إخراج ما افترض الله عليهم في مال الله الذي استأمنهم عليه وأعطاه للفقراء، فإن الله يمنعهم مصدر الرزق كله. الله أكبر، الله أكبر. إنما تنصرون وتجبرون وترزقون بضعفائكم. هذه الفئة هي المهمة جدا في الحقيقة. قال: أول خليفة للمسلمين وقد قرأ مشروعه الانتخابي على الأمة على منبر رسول الله، حمد الله وأثنى عليه وقال: أما إني قد وليت عليكم ولست بخيركم. سبحان الله، وليت عليكم. من الذي ولاني؟ الله. هو بلاء. ألا إني قد وليت عليكم ولست بخيركم، أطيعوني ما أطعت الله فيكم، فإن عصيته فلا طاعة لي عليكم. اسمع الأخرى اللي كتهمنا: الضعيف فيكم قوي عندي حتى آخذ الحق له. أعطر القوي أطرا وأحمله على أن يرضخ لسلطان الله. لا أريد في أمتي أن يكون المقهور وقد قهرته. شكون اللي قهرته؟ الحالة. ابتلي بالفقر أو الحاجة أو المرض. أنا ما هي مهمتي هنا؟ أن من أراد أن يزيد المقهور قهرا فإنه عندي ضعيف.
سآخذ الحق منه وأرده إلى هذا الفقير. شوف والضعيف فيكم قوي عندي حتى أخذ الحق له، والقوي فيكم ضعيف عندي حتى أخذ الحق منه. أقم الصلاة. وادي أقم الصلاة. شو الخطبة قداش، شو البرنامج أخويا قداش، برنامج قداش. وليت عليكم لست بخيركم، ها الحق ديالي عليكم، ها الحقوق ديالكم عليا. أطيعوني ما أطعت الله فيكم، ما أطعتش لا طاعة لي عليكم. ارفضوا ذلك، أعلنوا عن ذلك، ولا خير فيكم إن لم تفعلوا ذلك. ثم الثالثة، النقطة الثالثة مسألة واضحة، الضعيف فيكم قوي عندي، قوي بسلطان الله حتى أخذ الحق له، لأنه صاحب حقوق وليس له من يطالب تلك الحقوق، لأن أغلب الناس إنما يميلون مع صاحب السلطة والقوة. أما الضعيف فإن الدولة الوحيدة التي قاومت من أجل الضعيف وجاهدت وأعطت الأرواح هي خلافة أبي بكر الصديق. قال والله لأقاتلن من فرق بين الصلاة والزكاة، ووالله لو منعوني عناقا وفي حديث عقالا كانوا يؤدونه إلى رسول الله لقاتلتم عليه. قال عمر ومع من تقاتلوا؟ قال أقاتلهم لوحدي حتى تنفرد هذه عن سالفتي. ثم قال في كلمة أخرى وهي أشد، شوف كان وفيا لبرنامجه، والله الذي لا إله غيره. شو الكلام كده يا سيدي، خير الخلق بعد الأنبياء. والله الذي لا إله غيره لو تخطفت الكلاب خلاخل أمهات المؤمنين. اسمعوا لهذا، اسمعوا لهذا، اسمعوا لهذا الدعوة كده، اسمعوا لهذا الحرص وهذه العزيمة اللي وصل حتى يحلف هذا الحلفان. لم يقسم أحد بهذا القسم في الخلافة إلا هو. قال والذي نفسي بيده والذي لا إله غيره لو أن الكلاب لعبت بخلاخل أمهات المؤمنين لأقاتلن بين من فرق بين الصلاة والزكاة. يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب. ولذلك الإنسان إن شاء الله تبارك وتعالى إذا لم يكن من هذه، شوف إن كنت من هذه الطبقة زين فاعلم أن دينا واحدا ومنهاجا واحدا هو الذي دافع عنك. ولذلك الناس كي يجيو يدخلوا شي انتخابات باسم الإسلام في الأمة ينجحون 100%. في الجزائر تعرف ولا حينما دخلت واحد يقول لها الجبهة أدت في الدورة الأولى أدت الأغلبية تشكل. فقامت فرنسا وقالت إن ما وقع في الجزائر أشد خطرا من القنبلة النووية. وإسرائيل أرسلت برقية قالت إن ما وقع في الجزائر هزة لا ينبغي أن تمر دون حساب. الله أكبر هذا الشيء. ولذلك يحاولون دائما أن يحولوا بين هذه الطبقة وبين من يعمل من أجلها لله، ولن يعمل من أجلها إلا من يعيش آلامها وآمالها ويؤمن بما تؤمن به ويعرف لهم حقا، فإن القرآن عرف لهم حقا للفقراء الذين احصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبه الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيمهم لا يسألون الناس إلحافا. والنبي صلى الله عليه وسلم فتح لهم المسجد وسموا بأهل الصفة 300 واحد. كان النبي صلى الله عليه وسلم يجدهم دائما هم العمود الفقري لكل الفتوحات، في أحد في بدر في كل شيء، كانوا هم الأوائل رضي الله عنهم وأرضاهم. الله أكبر الله أكبر. هذه الفئة الأولى إن شاء الله تبارك وتعالى. الفئة الثانية إن شاء الله تبارك وتعالى التي تصلح الحال بها يا رب يا رب هم أقرب إلى الفقراء بالنظر إلى تخصص العلم، لأن السلطة يمكن أن تذهب بالناس بعيدا لارتباطات. احنا كنقولها في السياسة الحديثة كنقولوا إن لهذه الأنظمة واسمه
إن للأنظمة اسمها إكراهات كاسمها، يعني ندير لهم شي اخترت ندير لهم إن شاء الله تبارك وتعالى ندير لهم الأعذار، نقول إن للأنظمة إكراهات، لأن كيتعاملوا مع دول وكاين نعم سيدي إن شاء الله تبارك وتعالى أمور سياسية كثيرة لا يطلع عليها الناس. الأغنياء أيضا نقول إن شاء الله هذا الأغنياء وذاك الشيء مرتبطين إن شاء الله بفلك الاقتصاد الغربي، وهذا الأمر محظور على كثير ممن يحملوا المشروع الإسلامي. لم يعرفون أن المال عصب الحياة، ولذلك فهم يحاولون دائما إن شاء الله تبارك وتعالى يعزلوا هاتين. لكن العلماء العلماء لأنهم علماء ويخافون الله تبارك وتعالى، فهم الأقرب إن شاء الله تعالى لهذه الفئة، يدافعون عنهم. عندهم قال الله، عندهم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، عندهم يعرفوا التاريخ، يعرفوا إن شاء الله سنن النصر، يعرفوا كل شيء إن شاء الله تبارك وتعالى. فهؤلاء إذن كانوا يدافعون عن الفقراء حينما يجابهون الاثنين. دخل رضي الله تعالى عنه وأرضاه طاووس بن كيسان على أحد الخلفاء فأغلظ له القول حتى تراجع الخليفة. قال: سل ما تريد يا طاووس. قال: نعم، أهل الثغور عطاؤهم. قال: اكتب عطاء أهل الثغور. قال: أضف إليهم الثغور في الشام. اكتب عطاء أهل الثغور في الشام. قال: أرامل الشهداء في كذا. اكتب حقوق أرامل الشهداء. اكتب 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 اكتب. فلم يترك أحدا من الفقراء في الأمة حينما ساعفته الظروف للالتقاء بهذا الخليفة إلا أن ذكرها كلها وذكره وقال له: إنك تموت وحدك وتدفن وحدك وتحشر وحدك، ولن ينفعك هؤلاء الذين ينسونك حقوق الفقراء والمرابطين والذين يحملون على عاتقهم أمانة استمرار الأمة. فبكى الرجل، بكى الخليفة، لأن كان فيهم خير. فكان العلماء هم الواسطة. إذا طغى أولئك الأغنياء أو الأمراء يجدون سدا منيعا، والعلماء كان عندهم كانت شعبية عظيمة لصدقهم. تعرفوا العز بن عبد السلام منين بغاو يتعدوا عليه إن شاء الله في الشام في المماليك يعني تعرفوا اسمه إسراء؟ قال لهم: ألا إني مغادر الشام. فخرج كل الشام معه حتى جاء يتوسل إليه القائد المملوك: يا عز، ارجع مكرما، ارجع، ما هذا؟ فلو أشار إليهم بأصبع لاستجابوا إليه، استجابت إليهم الجموع. العلماء كانوا عندهم إن شاء الله تبارك وتعالى عندهم ثقل عنده. علاش؟ لأن كان واحد النوع نتاع الثقة بين هؤلاء وهؤلاء. الله أكبر. فالعلماء هم الأولى بأن يحملوا ذلك. أما إذا فسد العلماء وصاروا يدورون في فلك أهل الأموال وأهل السلطة ويسبحون بحمدهم حتى وهم يضعون على رؤوسهم عمائم تشير إلى أنهم تخرجوا من هذه الكليات الدعوية وكليات وجامعات الشريعة، فاعلم أن الأمة قد تودع منها. لن يجد اليتامى من الفقراء أبا حنونا يدافع عنهم، فالأب الحنون لهذه هم العلماء، هم الدعاة، هم الصادقون من الأمة. وأنتم ترون الآن كيف يقفون مع المستبدين، يبيعون كل شيء، يبيعون دينهم، يبيعون كل شيء، والعياذ بالله. وهذا من أكبر الفساد في الأمة، هذا من أكبر الفساد في الأمة. إذا فسد العلماء فسدت الأمة. يا لطيف يا لطيف يا لطيف. ولذلك تجدون أن الملك العاض اللي بدا مور الخلافة الراشدة بسيدنا معاوية رضي الله تعالى عنه، كانوا الناس يحكموا بالشرع وكذا وكذا، ولكن إذا حدث ما يرونه انحرافا إذا بهم يصدعون بكلمة الحق ويأطرون الحاكم على الحق أطرا
ويردونه ولا يتركونه للطغيان أبدا، فلا يعين شياطين الطغيان عليه أبدا. فهم صمام الأمان في المجتمع، يحدثون التوازن بين هؤلاء وهؤلاء، بين هؤلاء الحكام مالا وسلطة وبين الفقراء. فهم هما هذيك اللي يقولوا لها في الميزان، يقولها اسمه، يقولها ذيك اللي تجي في الوسط كيسموها، هذيك تاع الوسط تاع الميزان كيسموها اللسان. هما اللسان تاع الميزان، هما العلماء. أرانا إلى مالوا للجهة الأخرى من للفقراء يبقوا يرموا روحهم في البحر، 10,000 يمخرون البحر ولا يفكرون في مصيرهم وهم مقدمون على الانتحار. ليه المسلمين كانوا هكذا بكري؟ هكذا بكري. ليه الفقراء يمشيوا والعياذ بالله يبقوا يبيعوا ويشتروا في المخدرات؟ ليه الفقراء والعياذ يوليوا يسبوا ربي ويسبوا كذا أو يلحدون؟ ماشي ماشي غير القضية تاع اللي عندهم المال وعندهم، لا، حتى العلماء لم يقوموا بواجبهم، صابهم حتى ما باعوا الماتش. قالوا اش من العلماء هذه؟ تخيل منين ما يبقاوش القدوات هما العلماء، ويولي القدوات شكون هو؟ المغني هو اللي يدير الإشهار، الفنانة هي اللي دير كذا. واي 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 واي. انظر إلى طبيعة المجتمعات الإسلامية حينما يؤول أمرها إلى هؤلاء. قال عليه الصلاة والسلام، كان المصلي يدير الدرس وجاء له واحد العربي قال له يا رسول متى الساعة؟ فلم يجيبه. أبو هريرة كيقول في ذاك الحديث، شوف الأمانة، كيقول قال بعضهم النبي صلى الله عليه وسلم كره سؤاله، وقال بعضهم لم يسمعه، لكن النبي انتظر حتى أتم الكلام فقال أين السائل؟ هذاك المشكل ماشي شاد. ما كان يخليه يكمل فكرته. فالعربي مش قال له يا رسول، قال أعد ما قلت. قال له متى الساعة؟ قال إذا ضيعت الأمانة فانتظر الساعة. قال له وكيف إضاعتها؟ قال إذا أسند الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة. ساعة انهزام الأمة وتفككها حينما تؤول الأمانات والمناصب إلى من لا يستحقها. وهكذا سقط الاتحاد السوفيتي. مخبر روسي كانت له علاقة سرية مع CIA والFBI، وقالوا له لا نطالبك إلا بشيء واحد، وهو إذا تقدم للمنصب 10 فخذ أقلهم كفاءة. وفي 10 سنين هوى الاتحاد السوفيتي. هذا مصداق قول النبي صلى الله عليه وسلم. تكون المناصب علامة للولاءات، هذا ديالنا، ليس بناء على الكفاءة. قال عليه الصلاة والسلام من ولي شيئا من أمر المسلمين ثم ولى عنهم وهو يعرف أن فيهم من هو أكفأ منه فقد خان الله ورسوله والمؤمنين. خان الله ورسوله المؤمنين. يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب. من ولي 2 وأكثر حشر يوم القيامة يداه مغلولتان إلى عنقه. كل شيء الناس تحشر بيديها محلولين إلا هؤلاء اليدان مغلولتان إلى العنق. ثم قال عليه الصلاة والسلام شحال في يوم كان مقداره 50,000 سنة فكه عدله أو أوبقه ظلمه، لا يفك قيده ولا تعود يداه إلى حالته الطبيعية إلا إذا حوسب يوم القيامة مع كل إنسان كان مسؤولا عنه ويتحمل مسؤوليته، إما أن يفكه عدله ويعطي الدليل على أنه قام بما أوجب الله عليه من تأدية الأمانة التي حملها، وإما أن يدخل جهنم ويداه مقيدتان مغلولتان إلى عنقه. الرجل يجي عند النبي صلى الله عليه وسلم أبو ذر عبد الله، يا رسول الله استعملني. قال له يا أبا ذر إنك امرؤ ضعيف. أبو ذر امرؤ ضعيف؟ ما معنى ضعيف؟ وش ضعيف في الإيمان؟ كيش ضعيف في الإيمان؟ هو كيقول له لله درك أبا ذر تمشي وحدك وتموت وحدك وتحشر وحدك. كيف زعما هنا إن شاء الله تعالى ضعيف؟ اربط الحديث بالسياق لأنه قالها في معرض طلبه للمسؤولية. فليس كل تقي يصلح للمسؤولية.
فحينما حملت أمانة المجلس البلدي في 91 كنت أفشل إنسان على وجه الله، لأنني لا أصلح. ومن ذلك أقسمت بالله أني لن أحمل مسؤولية أحد، لأنني فاشل في تحمل مسؤولية أقرب الناس أولادي. لا يمكن. إنك ضعيف لما الأوذى، وإنها لأمانة، وإنها يوم القيامة خزي، ما الناس خزي وندامة، إلا استثنى من أخذها بحقها. هل الذي يعطي المال ليشتريها هذا أخذها بحقها؟ ثم أدى الذي عليه فيها. شو زوجت على الصلاة؟ يعني في الأول تديها أنت إن شاء الله تبارك وتعالى، أنت تكون أهلا لها. حتى قال النبي صلى الله عليه وسلم لعباس، قال له استعملني يا رسول الله، هذا عمك، هذا عمك. قال له يا عم إنا لا نعطيها من سألها. من يسألها ويحرص عليها لا. لماذا؟ لأنه من سألها وطلبها وكل إليها، وإذا سيقت لك وأنت تفر منها وكان لابد خوفا كما قال سيدنا عمر، والله لو لا خوف الأمة محمد صلى الله عليه وسلم ضيعة ما تحملت الأمر يوما واحدا. لقيت اللي تساق إليك ويرى فيك الناس أنك أنت لا زيد وعنت عليها. لا حول ولا قوة إلا بالله. هذا على العلماء إن شاء الله تعالى. وأرى أن الكاميرا الآن تشير إن شاء الله إلى أنها اكتملت. القضية ديال الأغنياء هذا موضوع آخر، وإنا لله وإنا إليه راجعون. فالغني حينما يفقد الإيمان تجده يحب أن يلتصق بأصحاب السلطة إلى درجة يصل فيها الإنسان إلى زواج المال بالسلطة. سيدنا أبو بكر الصديق داروا خليفة واصبح مع السوق يمشي يبيع ويشتري. قالوا سيدنا إلى أين؟ قال إلى السوق. قال كيف؟ قال ومن الذي يطعم أهلي وينفق عليه؟ قالوا والله ما تمشيها، سنجتمع نحن مجلس الشورى ونقرر لك إن شاء الله أجرة تكفيك إن شاء الله، لأن أنت رحنا فرغناك لأمة محمد صلى الله عليه وسلم. فقرروا له إن شاء الله شاة في اليوم، فأصبح في اليوم الموالي في اتجاه السوق. قالوا إلى أين؟ فرضنا له. قال لا تكفيني، تكفيني يا شيخ. اجتمعوا من جديد زادوا له نص، شاة ونصف، فقبل بشاة ونصف. وحينما نام على فراش الموت قال يا عائشة انظري واجمعي كل ما أخذته من أمة رسول الله مقابل عملي ورديه إلى بيت مال المسلمين لألقى الله وعملي كله لله مع أمة رسول الله. فرد كل ما أخذ. كان محمد مرسي لا يأخذ فلسا، وحتى اليوم راهم يقولوا عام كامل لم يأخذ فلسا واحدة، ويحكيوا عليه أنه منين يموتوا بالجوع كيحشم بهم كيجيب لهم شي حاجة نتاع البيض ذاكشي في القصر. الله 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 الله. هذا أصحاب المال. أما أصحاب السلطان فلا نستطيع الوصول إليهم لأسباب كثيرة. أولا لأنهم عندهم إكراهات، وثانيا لأن الكاميرا كتقول لي اسكت. وصلى الله على حبيبنا محمد.